السلام عليكم أعزائي التلميذات أعزائي التلاميذ. درس اليوم صفحة 24 من مقرر السنة الأولى إعدادي باركور. دونك درس اليوم غادي نهضرو على لا فورمول كي انترودوي ان كونت. هاد لا فورمول هادي، هاد العبارة ولا هاد الصيغة هي اللي كنبداو بها القصة ديالنا. غادي نقراو واحد 3 ديال لي ديبي دي كونت، يعني بدايات ديال القصص، وغادي نستخرجو هاد لا فورمول دو ديبي و كي انترودوي ان كونت، كنسميوها عاوتاني لا فورمول انترودكسيون، يعني الصيغة ديال المقدمة ولا ديال البداية. جو لي لي ديبي دي كونت سيفون. غادي نقراو هاد المقدمات ديال القصص، عندنا 3 ديال المقدمات. Il était une fois un homme qui avait des belles maisons à la ville et à la campagne, de la vaisselle d'or et d'argent, des meubles en broderie et des carrosses tout dorés. Donc, هذه هي la formule du début. Il était une fois. المقابل ديالها بالنسبة للعربية هي كان يا مكان ولا كان في قديم الزمن. دونك هذه كما كتشاهدوا كتعبرنا على الزمن. الزمن يعني لو طون. انه كان واحد في قديم الزمن، واحد الراجل ان هوم كي افي دو بيل ميزون، عنده ديور اللي هما مزيانين على فيل اي على كومباني، يعني في المدينة وفي القرية. دو لا فيسيل دور، المعن لا فيسيل دور من الذهب والفضة. دي موبل اون برودري، يعني كل الأثاث ديالو مطروز برودري، اي دي كاروس تو دوري مذهبين. دونك هنا غادي نقراو السؤال الأول. جو غوليف لي فورمول كي انترودوي سي كونت، سادير غادي نستخرجو هاد العبارات ولا هاد الصيغ اللي كنبداو بهم القصص. فقرينا البداية الأولى، غادي نستخرجو الصيغة ديال البداية لا فورمول دو ديبي ولا ديال لانترودكسيون. هذه هي il était une fois. غادي نكتبوها هنا il était une fois. هذه هي الصيغة الأولى. غادي نقراو البداية ديال النص الثاني. كان يا مكان، هذه بالعربية. دونك هذه غير بغاو يشرحوا لنا مقابل ليكيفالون ديال هذه الاولى اللي درنا هنا في النص، البدايه ديال النص الاول ولا القصه الاولى. دون ان فيلاج دو ماروك، في واحد المنطقه، في واحد الفيلاج، في واحد القريه. تو بري دون غروند اي بروفوند فوري دو شين ليج. فيفي هاينا افيك سا فامي. هاينا هذه هاينا، دونك هذه سي ان برينون دو في، واحد البنت. était belle et heureuse. Heureuse car elle allait bientôt épouser son cousin Adil. La cause ديال الفرح ديالها هي غادي تزوج ولد عمها عادل. هذه هي البداية ديال القصة الثانية. دونك لا فورمول دو ديبي. كان يا مكان. هذه غير بغاو يشرحوا لنا ليكيفالون ولا المقابل باللغة العربية ديال الصيغة الأولى. بالنسبة للنص، بداية النص القصة الثالثة. il y avait une fois une petite fille، واحد البنت اللي هي صغيرة، intelligente اللي هي ذكية، qui s'appelait قطرة الندى، يعني قطرة الندى بالعربية goutte de la rosée. il vivait dans une maison. هنا سي لو ليو لا ميزون، كتعيش في واحد الدار avec son père et sa mère، مع الأب ديالها والأم ديالها. دونك هنا غادي نستخرجو الصيغة ديال البداية اللي هي il y avait une fois. il y avait une fois. دونك هذه هي الصيغة. انتهينا من السؤال الأول. ننتقل للسؤال الثاني. Je précise la place de ces formules. أنا كنحدد
البلاصة ولا المكان فين كيتواجدوا هاد الصيغ ديال البداية، هاد لي فورمول دو ديبي، و كي انترودوي ان كونت، كي انترودوي ان كونت، يعني هاد الصيغ هادو كيتواجدوا في البداية، دونك او ديبي دو تكست ولا او ديبي دو كونت، au début في بداية القصة، au début du conte. ننتقل للسؤال الثالث. Je précise le rôle de cette formule dans l'histoire. Donc le rôle يعني الدور ديال هاد الصيغ هي سي l'introduction، يعني كتقدم لنا هاد القصة، دونك وكتعبر على تاع الزمن اللي هو غير محدد، يعني في الماضي وإني غير محدد. دونك ici je précise le rôle يعني الدور، يعني il sert à introduire l'histoire، كتقدم لنا introduire l'histoire، كتقدم لنا القصة. ننتقل للسؤال الرابع. Je relève les verbes et les temps utilisés après cette formule، يعني غادي نحددو ولا نستخرجو الأفعال والأزمنة اللي مستعملة مورا هاد الصيغ. دونك أنه كنستعملو l'imparfait، هنا il était une fois un homme qui avait، كتلاحظو هنا qui avait imparfait اللي كنستعملو. Donc, il y avait une fois une petite intelligente qui s'appelait. Là, c'est la